من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء إن أولياء الله لا خوف عليهم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم أبا أحد من رجالكم ولكن رسول وخاتم
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. صدقت يا رب العالمين.